مثلثات لغوية: الفرق بين الجد والجد والجد. الجد بفتح الجيم أبو الأب أو أبو الأم. الجد بكسر الجيم الاجتهاد. الجد بضم الجيم شاطئ النهر. مثلثات لغوية: الألف والإلف والألف. الألف من العدد، الإلف الصاحب الذي تألفه ويألفك. الألف جمع ألوف وهو كثير الألفة. من المثلثات اللغوية للعالم الكبير قطرب. فروق لغوية: الفرق بين الغمر والغمر والغمر. الغمر بفتح الغين الماء الكثير. وفي الحديث: مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. الغمر بكسر الغين الحقد والضغينة. وفي الحديث: لا تجوز شهادة ذي غمر على أخيه. الغمر بضم الغين الجاهل الغر الذي لم يجرب الأمور. قال عبد الغفار الأخرس: أخو الحزم يقظان البصيرة لم تتم له أعين، والجاهل الغمر نائم.